السلام عليكم الحباب ديالي، كيف دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم انكم تكونوا بصحة جيدة. وفيديو جديد ونهار جديد مع اختكم بثينه ام سراج. كنتمنى ان هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم بصحة جيدة ويرزقكم ان شاء الله من حيث لا تحتسبون. ما تنساوش انكم تدعموا اختكم بثينه بال like والاشتراك وتبارطاجيو هذه القناة ديالي مع الاحباب ديالكم الاصدقاء، فضلا وليس امرا. كيف ما كتشوفوا معي الحباب ديالي، غنخليكم مع فيديو متنوع وجميل جدا. وكيف ما كتشوفوا معايا هنايا كان واحد الفيشطه كيف ما كنقولوا، يعني في جميع الدول كيف ما كتشوفوا، المغرب، اسبانيا، الجزائر، بزاف ديال الدول هنا مشاركين في هذا المعرض. وكنتمنى ان هذا الفيديو يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم. ما تنساوش انكم تدعموني بال like وبالاشتراك، وخليكم مع الفيديو في حويجات زوينين غادي يعجبكم. فيديو متنوع فيه بزاف ديال الحويجات زوينين، بزاف ديال الافكار، بزاف ديال الاستفادة، بزاف ديال الحويجات، واللي لا يخطيكم. شكرا لكم بزاف، وخليكم مع الفيديو من الاول حتى الاخر، وما تنساوش انكم تدعموني وتفرحوني. جزاكم الله خيرا. كيف ما قلت لكم الحباب ديالي، هنايا كيف ما كتشوفوا هنايا كتشوفوا بزاف ديال الرايات هنايا، يعني كل كان الدول مختلفة هنايا، كل واحد كيغني على بلادو، كيغني على الوطن ديالو، والله يخلينا بلادنا والوطن ديالنا. كيف ما كتشوفوا هنايا كانوا دايرين واحد الاحتفال، واي واحد بغى يحتفل بالبلاد ديالو، كل واحد داير الراية ديالو، كل واحد داير الموسيقى ديال البلاد ديالو. وكان واحد الاحتفال هنايا زوين، ومع كانت الموسيقى يعني كيجي هذاك، يعني ميزة الموسيقى في الفيديو، يعني جاوني هذاك copyright كيف ما كتعرفوا، ما كيخلوش في اليوتيوب انه يدوز هذا الشيء هذا، الموسيقى خصوصا اللي كتكون ممنوعة من النشر. وهذاك الشيء علاش ما خليتش الموسيقى، كانت واحد الاجواء زوينة. والله خطيكم، وشكرا لكم بزاف. كنتمنى الفيديو هذا يعجبكم وينال الاعجاب ديالكم ويكون في المستوى ان شاء الله. والله خطيكم، وشكرا لكم بزاف. ما تنساوش انكم تتبعوا الفيديو ديالي من الاول حتى الاخر، ونخليكم ان شاء الله معايا وما تدعموني واشتركوا عندي في القناة. والله خطيكم، وشكرا لكم بزاف. كيف ما كتعرفوا اي بلاصة كمشيت ليها كنشارك معكم النهار ديالي، نشارك معكم الروتين ديالي، نشارك معكم الخرجات ديالي، نشارك معكم اي حاجة. والله خطيكم، وشكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم. وما تنساوش انكم تخليو لي كومونتيرات زوينين. وهذا الشيء اللي كاين الحباب ديالي، والله خطيكم. كما كتشوفوا هنايا راه كنهضر معكم، وما شاء الله الطويل جالس كيغني هنايا، نتوما كتسمعوا. ايوا نتوما كتسمعوا الطوير ديال جالس كيغني هنايا، كيغني لكم. ايوا هادشي اللي كاينه، واللي خطيكم، وشكرا لكم بزاف. وكنتمنى لكم اي واحد كيتمنى شي حاجة ربي يوفقو ليها، واللي كيتمنى شي خدمة ربي يرزقو بها، واللي كيتمنى الذرية الصالحة ربي يعطيها له. لاي حاجة اي واحد كيتمنى شي حاجة كنتمنى ربي يسهل عليه فيها. وهادشي اللي كاين، وكنتمنى انكم ما تنساوش من تدعموني وتوقفوا معايا في هذه القناة باش انها تطلع ان شاء الله بالله وبكم ان شاء الله. وكنشارك معكم الحياة ديالي الطبيعية كيف ما كتشوفوا معايا. كانت هنا واحد الاجواء فنه ما شاء الله، كانت زوينة بزاف. وهادشي اللي كاينه، كل وحده فرحانة بالتراث ديالهم بالثقافة ديالهم. يعني كل واحد هنايا كيوري الثقافة ديالهم والتراث، من الاناشيد ديالهم، من كلشي ديالهم. ايوا هادشي اللي كاينه ولا اللي خطيكم، وشكرا لكم بزاف. دابا انا لقيتوني كان حيت الموسيقى على حسب ما خلاوش الموسيقى انها تدوز، وداكشي علاش اضطريت اني هكا نهضر معاكم انايا وصافي. هادشي اللي كاين ولا اللي خطيكم. وكنتمنى فيديوهات ديالي يعجبوكم. اللي كيعجبو الفيديوهات ديالي ما ينساش انه يدعمني. كان ما شاء الله واحد الجو فن هنا ما شاء الله، كانت شميشه وكان الجو غزال. كانوا هكا حتى الوليدات كيخرجوا كيبدلوا الجو وكينشطوا مع الاصدقاء ديالهم وكيديروا هكا بزاف د الحويجات زوينين ما شاء الله. كل واحد وكيخرج هنايا الماكلة ديالو. مثلا الاسبانيول كيخرجوا الماكلة ديالهم باش معروفين، حنايا المغاربة كنخرجوا داكشي الاكلات ديالنا باش معروف. وانتم كتعرفوا المغاربة معروفين باتاي، معروفين بالحلوه، معروفين بكسكسو، معروفين بزاف ديال الحوايج ما شاء الله. ما شاء الله البلاد ديالنا، وحنا معروفين اي حاجة زوينة كاينه في البلاد ديالنا اللي خطيها علينا. انا كيف ما كتشوفوا معايا كنوريكم ما شاء الله شحال كانت الدنيا هنايا كانت عامرة. وكيف ما كتشوفوا كانوا القياطن تما، يعني كل اي واحد جاي من شي بلاد، يعني بحال الاسبانيول، بحال السنغال، بحال المغاربة كيديروا القيطون ديالهم ويعرفوا انه يعرفوا هكا بالماكله ديالهم شنو كيطيبوا. كل واحد شنو كيجيب هكا في الماكلة ديالو هكا كيقدمها للناس باش كيعرفوا شنو يعني شنو عندهم، شنو كيوجدوا في البلاد ديالهم، شنو كل بلاد يعني باش معروفة كل بلاد شنو كتوجد وفين بلاد الطيب ديالها والمذاق ديالها. وهذا الشيء اللي كاينه. نتوما كتعرفوا يعني المغاربة معروفين بالكسكسو، معروفين بالاتاي، معروفين بالحلوه، معروفين بالزازه، معروفين بزاف الرخيصة. يعني كاين حوايج زوينين بزاف، يعني كيعرفوا لهم شي نصارى، كيعرفوا لهم شي الكحل. هنايا بعد ما سالينا مشينا خرجنا هكا الوليدات لل parc هكا. بغيت نشارك معكم حتى هاد ال parc كيف ما شفتوا معايا، واحد ال parc زوين مريح، والطبيعة ما شاء الله، وواحد الاجواء غزاله والهدوء ما شاء الله في هاد البلاصة. اللي بغى يجيب وليداتو هنايا كيطلعوا اكثرية ديك اللي عندهم هذيك الطيارة اللي كيطيروهم بالماكينات هكا بالماندو، كيجيبوهم لهاد البلاصة باش هكا كيدربوا عليهم. كاين اللي كيبغي هكا يجيبهم وليدات بحال هيدا. مثلا انا صورت لكم واحد المقطع بحال هادو كيبقاو يجيبوهم من هنا. كاين اللي كبار بزاف على هادو كيجيبوهم في هاد البلايص باش يعني كاين اتساع هنايا باش انه كيطيروا في راحتهم، يعني ما كيضربوا لا طوموبيل لا دراري لا حتى شي حاجة. هذاك الشيء علاش في البلاصة يعني ما كتكونش الدنيا عامرة، كتكون الدنيا خاوية. بحال هادو تا هادو طيار كيف ما كتشوفوا. شاركت معكم حتى هادو يعني كانوا ديال الناس هنايا كيجيبوهم لهاد البلاصة هادي وكيبقاو يطيروهم. وهذيك كيف ما كتشوفوا بحال هذه حتى هي كيطيروها الناس. كاين بزاف ديال الانواع والاشكال ديال الطوموبيلات هكا ديال الطياير هكا، كل واحد شنو كيسميوهم بحال هكا ما شاء الله. كيف ما كتشوفوا يعني كيبقى عندهم الماندو كيطيروهم كيف ما بغاو باش كيلقاو الحرية ديالهم. ايوا هادشي اللي كاينه. وهنايا ما شاء الله كنصور لكم هاد الجبال هنايا، كانت الخضوره، كانت شميشه ما شاء الله، كان الجو غزال. كانت واحد البلاصة هادئة جبال وليداتك هناك، واحد البلاصة هادئة ما كايناش هكا الطوموبيلات بزاف اللي تخافي عليهم، كاينه واحد الهدوء واحد الراحة هنايا. تجيبوا ولادك كيلعبوا هنايا، كي واحد الطبيعة واحد الجو زوين انك يعني كترتاح ملي كتجي هنا. يعني ملي كتكون شي بلاصة يعني عامرة بالطوموبيلات هذه كتخاف على وليداتك منهم، كتخاف بزاف د الحوايج، كتبقى خايف. وعلى هادشي علاش انا جبناهم من هنايا يبدلوا الجو. شكون اللي كيعرف هادو شنو يكتبوا لنا في ال commentaire. انا كنهضر معاكم الطويل جالس كيغني لكم. ايوا كيف ما كتشوفوا معايا كنسجل لكم هكا الفيديوهات ديالي، كنتمنى يعجبوكم. وانا كنهدي لكم هاد الورود الحمراء كيف ما شفتوا، كنهديها لاي وحده ولا اي واحد شجعني في هاد القناة ولا les commentaires ولا like ولا اشترك عندي، ان شاء الله يلقى في ميزانات حسناته. كاينه حتى هاد اللعيبات هادو زوينين. ايوا هادشي اللي كاينه، الله يخطيكم وشكرا لكم بزاف، وكنتمنى الفيديوهات ديالي يعجبوكم وينالوا الاعجاب ديالكم ويكونوا في المستوى ان شاء الله يا ربي الحبيب. الله يخطيكم وتابعوا مع اختكم الفيديو، اي فيديو حطيت كنتمنى انكم تتبعوا الفيديو ديالها من الاول حتى الاخر، باش انه كيتعتبر بانك باش كيتعتبر فيديو في المشاهدة وكيطلع. ملي كتكونوا يلا دخلتوا كتولوا تخرجوا، يعني ما كتكونش معتبر في المشاهدة. وما تنساوش يعني ما تخسروا حتى شي حاجة، كاين بزاف كيتفرجوا ما كنهدي لكم هاد الورد هذه البيضاء والحمراء، كنهديها لكم بزاف. اي واحد تبعني ولا عاوني في هاد القناة كنهدي له هاد الورد هذا. كيف ما قلت لكم الحباب ديالي، يعني ما غادي تخسروا حتى شي حاجة. كيدخلوا بزاف، كيدخلوا يعني كيعكزوا على داك ال like، كيعكزوا على داك ال commentaire، واخا ما تكتبوش في ال commentaire، واخا غير قليب، واخا غير مونيكوس، واخا اي حاجة، يعني كيخلي ان الفيديو ديالنا يطلع ويشوفوه وحدين اخرين. وال like ما غادي تخسروا والو، يعني كتدخلوا للقناة بركوا على هذيك البصمة وبركوا على هذاك الجرس، وهذا الشيء اللي كاين. ولا خطيكم، شكرا لكم بزاف. كان الشميشه وكان الشميشه وكتخرج بعض المرة الغربي هنايا، كتعطي شوية البرودة ما شاء الله. كان الجو فن ما شاء الله، كاد الوليدات كيخرجوا كيبدلوا الجو كيبدلوا شوية الروتين، يعني ضروري ما كتعرفوا يعني سيمانه كاملة ديال القراية، ضروري السبت والحد هكا الواحد يخرج وليداتو ويبدل الجو. وفي الصيف نتوما كتعرفوا كيكون الجو زوين، ولكن مع الاجواء ديال الشتاء يعني صافي الوليدات يعني ما عندهمش فين يخرجوا، ما عندهمش فين يدوروا، كيكون غير البرد، كتكون الشتاء، يعني حتى الدراري ما كيلقاوش هكا راحتهم في هاد الاجواء. والحمد لله كل وقت والوقت ديالها، اي وقت كتنفع الحمد لله. والحمد لله الشتاء معها الخير والشميشه معها الخير، اي حاجة كتجي الحمد لله في وقتها وكتجي مزيانه وحلوه. هادشي اللي كاينه، كنصور لكم اي حاجة. وهنايا كيف ما كتشوفوا هاد ال parquet هنايا كان كبير، هنايا كنصور لكم حتى من برا، كان مور هاد الشبكة هادي كاينه parquet كبير. هنايا غندخل نوريكم حتى يعني الكراسة فين كياكلوا، فين كيلعبوا الوليدات، نشارك معكم ان شاء الله كلشي ولا اللي خطيكم. وشكرا لكم بزاف. عارفه هاد الفيديو انه يجيكم طويل، وكنتمنى انكم ما تملوش منه. كما كتشوفوا هاد البلايص هنايا كيحطوا هكا الماكلة، تجيب الماكلة مع وليداتك، الغدا ولا ميريندا ولا اي حاجة، يعني كتستاكلي هنايا وصافي وليداتك راه كيلعبوا حداك. هنا يعني هاد parquet كبير ما شاء الله، الا بغيتي تتهبطي هكا في الدريجات كاين عاوتاني لتحت عاوتاني parquet، يعني parquet كبير كما كتشوفوا. هنايا كاينه هنايا كاينه واحد parquet فين يلعبوا الوليدات وهادي يبدلوا الجو. هنايا كنوريكم حتى عنده parquet كاينه الفوق وكاين هنا parquet لتحت. فوق هكا كاينه الكراسة هكا الماكلة، هنا كيف ما كتشوفي كاين هكا هاد فين كيزلقوا، كاين فين كيحطشوا كيف ما كتشوفوا معايا. كاينه parquet كبير ما شاء الله هنايا فين يلعبوا الوليدات، وبعيد على الضجيج، بعيد على الطوموبيلات، بعيد على الصداع هكا اللي كيخاف على وليداتهم من الطوموبيل من ال train. كما كتعرفوا كاينه باركيات، كاين شي بعض باركيات كيكونوا هكا جاو في الشارع، يعني كتخافي ان وليداتكم يخرجوا للشارع. والله حتى نتوما كتعرفوا الطوموبيلات الدراري الصغار ما كيعرفوش، اللهم الواحد يبعد هكا من الحاجة الخطيرة هكا على الوليدات ويمشي هكا الباركيات بحال اللي كيكونوا بعاد. بعد ما هكا درنا دويره هكا وصافي، ودابا لقيتونا شادين طريق غنرجعوا ان شاء الله للدار. وكيف ما كتشوفوا معايا نشارك معكم فيديو طويل ان شاء الله، فيه بزاف ديال الحويجات زوينين، بزاف الحوايج غادي يعجبوكم ان شاء الله. غير ما تملوش في الفيديو ديالي وكملوا، واخا ما تشوفوش، المهم يخليوه انه يدوز فضلا وليس امرا، باش انكم كتشجعونا فيديوهات ان شاء الله يطلعوا لنا ليلة خطيكم. وشكرا لكم بزاف. هنايا كان واحد الجو فن ما شاء الله، هنايا كانت شتيوه كطيح هاد النهار هذا، كان شتيوه. وكان الجو ديال الشتا كطيح، الحمد لله خير مع الشتا، والله يرزقنا ورزقكم من حيث لا تحتسبون. واي واحد ان شاء الله محتاج، اي واحد كيتمنى شي امنية ربي انه يحققها له، واللي ناوي الذرية ربي يعطيها له، واللي كيقرا ربي يوفقه، واللي خدام الله يسهل عليه. هادشي اللي كنتمناه لكاع الخوت المسلمين. ما كتشوفوني راه كنت كنصور لكم ما شاء الله، كان شتي وكطيح كيف ما كتشوفوا، واي حاجة كنصورها لكم ولا خطيكم. ودابا لقيتوني هكا غادا وكنصور لكم باش نشارك معكم الفيديوهات ديالي، واي حاجة شفتها ولا عجبتني كنبارطاجيها معكم. واحد الجو هنا كنشارك معكم هاد الحمام ما شاء الله، ما شاء الله جالسة ما شاء الله حتى هي مظلة من الشتا، كان الشتا ديك الساعة كانت مظلة من الشتا هنايا. الله يخطيكم وشكرا لكم بزاف. وهنايا مشينا ان شاء الله للكرانخه باش ان شاء الله هنايا ملي كان بغيو ناخذ الحليب باش انه كنديروا اللبن، كناخذ الزبدة منه، كناخذ هكا حليب للدراري. واخا كتعرفوا بان ولدي واحد ما عنده الحساسية ديال هكا ديال الحليب، وولد الاخر الصغير مازال صغير، ومرة كيشبر لي اكثر هي الحليب هكا بالعصير، ما كيبغيش انه يشرب الحليب هكاك بوحديتو. وهنا بعد ما جينا هنايا ناخذوا الحليب وقلنا نبارطاجي معكم هاد البكيرات ما شاء الله فنين كيف ما كتشوفوا معكم. نصور معكم ملي كنجيب الحليب ديالي انا من هاد الكرانخه كيف ما كتشوفوا. هنايا كنبغيو نجيو ناخذوا الحليب باش انه بغينا اللبن كنديروه اللبن، بغينا نتوما كتعرفوا اللبن كتخرجي منه الزبيده، كتخرجي منه اللبن، كتخليه هكا الحليب، بغيتي هكا قهوة، بغيتي عصير. بغيت نشارك معكم حتى هاد البلاصة هادي، واي بلاصة قلت لكم كنمشي فيها كنشاركها معكم ولا اللي خطيكم. وشكرا لكم بزاف. و الفيديوهات ديالي قلت لكم فيهم بزاف ديال الحوايج زوينين، غير تبعوهم وكملوهم ان شاء الله غادي يعجبكم ان شاء الله. الطوير ديالي راه جالس كيغني لكم داير لكم الموسيقى. ايوا هادشي اللي كاين. هاد البقرة ما شاء الله كيف ما كتشوفوا خصها تخرج مسكينه جالسة، خصها امتى تخرج من هنا كيقنطوا سبحان الله العظيم. خصهم حتى هما كيعجبهم يخرجوا يرعاو يدوروا. ايوا الحمد لله، اي حاجة الله كلها زوينة. ونشارك معكم ما شاء الله. هنايا هنا كاين الخير ما شاء الله ديال البقار، وهنايا راه لقيتونا هنايا كيعمروا لهم هكا ملي كيشربوا. هنايا كانوا كينعسوا واقيلات فين خرجوهم. هنايا هاد البلاصة هادي حدا البلاصة فين كناخذوا ملي كناخذوا الحليب، هاد البلاصة en face مع جات قبالتها كيف ما كتشوفوا، جات قبالتها هنايا، وكنشاركها معكم. اي بلاصة مشيت ليها كنشاركها معكم. هي كانت الخضوره ما شاء الله كيف ما كتشوفوا. انا هذا كامل اللي كتشوفوه هنايا راه زرع كيف ما كتشوفوا، هذا اللي خضر كامل زرع هنايا. وهادشي اللي كاينه واللي خطيكم. وشكرا لكم بزاف، كنتمنى الفيديو يعجبكم ويكون خفيف ظريف عليكم. انا كنشارك معكم هنايا هادو ما شاء الله راه خارجين دابا، الاخرين راه خرجوهم قبيلة وهادو خرجوهم دابا باش هكا كيدوهم يرعاو شوية ويدوهم هكا ياكلوا. هادشي اللي كاين. وكنشارك معكم بلاصة فين كنجيو ناخذوا الحليب. كنتمنى فيديو يعجبكم ويكون في المستوى. انا لقيتوني كنصور لكم اي بلاصة مشيت ليها كنشاركها معكم. ما تنساوش انكم تعاونيني نتوما بال like وبالاشتراك وبكومونتيرات، واخا خليوها طيب وريده، اي حاجة خليتوها كتشجعنا. والهلا يخطيكم وشكرا لكم بزاف. وكنتمنى الفيديوهات ديالي ما تملوش منهم وتبعوهم من الاول حتى الاخر. والهلا يخطيكم وشكرا لكم بزاف. هنايا كنشارك معكم هنايا كيديروا باش كياخذوا الحليب من البقر، كيديروا كيركبوا لهم واحد الماكينات كيف ما شفتوا معايا، كيركبوا هكا الماكينات البقر باش انهم يقدروا ياخذوا منهم الحليب. يعني كيف ما كتشوفوا الماكينات اللي كيركبوا لهم، يعني كيدخلوا بالفوج كيحلبوهم باش يعني بزاف ديال الناس، كاين اللي كيصدروه، كاين اللي كيعطيو الناس، كاين. في بزاف الناس كيجيو ياخذوا مننا، كيعجبهم الحليب طبيعي احسن من هذاك اللي كيكونوا في التيندات كيكون مصطنع. هذا كيكون طبيعي ما محيد منه حتى شي حاجة، لا بروتينات لا حتى شي حاجة. فداك الشيء علاش الناس كيفضلوا انهم يجيونا هنايا، وكيكون عاوتاني بثمن 5 يترو، يعني راه كتاخديها بثمن رخيص بزاف على انك تاخدي يترو باورو. اللهم كتجي تاخدي 5 هنايا ولا 10، يعني كيطيحوا عليك بالثمن مزيان. كديري بهم الحليب، كديري بهم ديرهم بالعصير، ديري بهم اللبن، يعني اللبن كتخرجي منه الزبدة عزاكم الله. كاينه بزاف ديال الحويجات انكم كتستافدوا منها احسن من هذاك الحليب اللي كيكون مصطنع في الكاخات، مع شحال كيكون دايز عليه، مع شحال من ماكينة. هذا كتاخديه نيشان طبيعي من البقرة ديالو، كيحلبو كيعطيه لك سخون، يعني كيكون صحي احسن من هذاك اللي كيكونوا في هكا في التيندات. ايوا الحمد لله كاينه، يعني ضروري كندوقوا من هنا ومن هنايا. كتاخدي من الحاجة ضروري كتاكل من الحاجة المصطنعه، كتاخدي من الحاجة المعلبه، وبعض المرات كتاخدي من الحاجة اللي كتكون طبيعية. الحمد لله، اللهم ديما نعمه وحفظها من الزوال. ايوا هذه هي الحياة، الحمد لله. الله يرزقك الصحة والسلامة، ويحفظنا ربي وليداتنا ويحفظكم وليداتكم يا ربي الحبيب. وكنوريكم هاد البلاصة هكا ملي كناخذوا الحليب حنايا. وهنا جيت نشارك معكم هاد البلاصة اللي قلت لكم ديال الزرع هنايا، دي كاملة زرع كيف ما شفتوا معايا ما شاء الله، دي كاملة زرع دايرينها الناس هكا زرع، وباقي هكا باقي خضر، باقي شفتوا يعني عامر، غير هو باقي ما وصل الوقت ديالو باش انهم يحصدوه. ايوا هادشي اللي كاين، وتابعوا اختكم بوتينه وشجعوها وقفوا معاها، ما جا ربي يوقف معاكم. كيف ما كنوريكم اي حاجة كنوريها لكم كنشاركها معاكم، ولهلا يخطيكم، وشكرا لكم بزاف. ايوا كتشوفوا واحد البقرة جاية عندي مسكينه اللي هي كتسارى. ما شاء الله كاين الخير هاد البقر هنايا، والعجومه البقر ما شاء الله الخير، والله الا الخير، اللهم بارك وزيد في ذلك. كتشوفوا معايا اللي سمع الطوير كيصفر انه يخلي commentaire يقول لي انا سمعته. دايرة لكم الهضرة ودايره لكم موسيقى بالطوير كيف ما كتسمعوا معايا. هنايا هاد البقيره كيف ما كتشوفوا جات عندي، شافتني وهي تجي مسكينه خصها تخرج تخرج الدلاع، خصها تخرج تشمش، يلا مشي خصها غير الدلاع. ايوا الحمد لله، راه الحيوانات سبحان الله بحالهم بحال الانسان، تا هما كيعجبهم يخرجوا يعجبهم يدوروا. ايوا هنايا لقيتو بعد ما حلبقوا، بعد ما هكا حلبقوا البقر، هنايا راه كيعمروا الناس الحليب، يعني ماشي غير حنايا، كاين بزاف الناس كيجيو لهاد البلاصة هادي باش كياخذوا الحليب طبيعي كيف ما شفتوا معايا. كيكون عندهم برامل كبار ما شاء الله، عرفتي ما شاء الله قداش برميل كيكون عندهم، يعني كل واحد ما شاء الله كيجيب، كاين اللي كيجيب 10 يترو، كاين اللي كيجيب 15، كاين اللي كيجيب 20، يعني كل واحد وعلى حسب العائلة اللي عنده، الافراد العائلة وكل واحد شنو كيدير به. هادشي اللي كاينه. وهنايا قلت نصور لكم واحد اللقطات هذه، شوف ما شاء الله الاشترات هنايا، كل واحد وما شاء الله اللهم بارك شنو كيجيب. بغيت نبارطاجي معكم، نشارك معكم فيديو يكون زوين ويكون متنوع وتستافدوا منه، واللي بغى يسول على شي حاجة يسولني ماشي مشكل. هادشي اللي كاينه، وخليكم مع الفيديوهات ديالي ما تملوش منهم، وشكرا لكم بزاف. كما كتشوفوا البواتيز من اللور ما شاء الله عامرين، شفتوا معايا. كما كتشوفوا معايا الحباب ديالي، حنايا درنا 10 يترو، 5 يترو كنخليها هكاك حليب، نخليها العصير، كنخليها القهوة، كنديرها هكا في الفريغو، وبعد ما كنخليها غير فوق في النبيره، و5 يترو كنديرها كنروبها، كنديرها اللبن. ايوا الحمد لله، اللهم ديما نعمه وحفظها من الزوال، والله يرزق اي واحد ما كيتمنى، والله يرزق اول حاجة غير الصحيحة. هادشي اللي كنطلبو من عند الله سبحانه وتعالى. ايوا نتمنى اي واحد شافني يدعمني باللايك والاشتراك. بعد ما سالينا هنايا لقيتونا صافي خدينا الحليب، لقيتونا هنايا نرجعوا للدار ان شاء الله. وقلنا نشارك معكم هاد اللقطات هادي كيف ما كتشوفوا واحد المنظر زوين هنايا، وقلنا نقلت نشاركه معكم ولا نخطيكم. وشكرا لكم بزاف. هنا كيف ما كتشوفوا الحباب ديالي، بعد ما وصلنا هنا المدينة في ساكنين ليا، هنا دايرين هاد اللعيبات هادو. هنا جيت نشارك معكم هاد داير بحال احتفال هنايا، بحال واحد المعرض كبير هنايا، يعني كل واحد وكيجيب هذاك الشيء اللي كيختص به، يعني كل واحد شنو كيبيع في يعني في التنده ديالو، في المحل ديالو. كاينه اللي وحده مختصة غير بالماكله، كاينه وحده اللي مختصة غير هكا الحلويات، كاينه مثلا اللي المهمة ديالو هو هكا. يعني جيت نشارك معكم هذا المعرض ما شاء الله غزال فن. ولا خطيكم ما تنساوش انكم تدعموني وتوقفوا معايا، وكنشارك معاكم اي حاجة ولا لا خطيكم. هنايا شفتي كل واحد وشنو كيجيب، شنو الهوية ديالو وشنو كيجيب. هادو المغاربة هنايا كيجيبوا اتاي، الحلوى، شباكيه، يعني المغاربة نتوما كتعرفوا معروفين بالحلويات بالشبيكات. هنايا كاين اللي كيعجبو هكا هاد الكليسات بالصينيه، بالكليسات هكا زوينين classe كيجيو فنين. هنا دايرين هاد الديكور هادي، دايرين بحال هكا داك الباطو من الباطو كيف ما كيقولوا. هنا كيجي هنا هاد المحل هذا ديال المجوهرات كيف ما شفتوا معايا، سنيسلات هكا خويتمات، كاين اللي كيدير ديك اللعيبات في يدو، كل واحد وشنو. والديكور ما شاء الله كنشارك معكم حتى الديكور. هنايا كاين اللي كيجيب الملابس ديالو، الملابس كتعرفوا دوك الملابس القدامين كيعجبهم هما هاد السنيسلات، هاد الديكورات ديال الدار. هنا الصنادل هادو ديال هكا كيف ما كتعرفوا ديال الجلد كيف ما شفتوا معايا. هنا كاين هاد البلاصة هادي هكا اللي بغى يجلس هكا كي دابا يلاه كيستعدوا يلاه كيفرشوا. هنايا كيديروا هاد اللعيبات هادو المسكريات في وجههم، كل واحد والتقاليد ديالهم. هنايا الحلوى كيف ما كتعرفوا جميع الحلويات هنايا كتلقايهم، نتوما كتعرفوا الوليدات ملي كيشوفوا هادشي هذا صافي هذا هو العقل ديالهم، عطاهم غير هادشي هادو، ما ياكلوا يشربوا، ما ياكلوا حتى شي حاجة، هذا هو العقل ديالهم الحلوى والسقاطه. هنايا واحد الكنيسات كيف ما كتشوفوا، واحد الجو زوين هنايا. هنا دايرين واحد الطويبلات، هنايا كاين الحويجات ديال الوليدات الصغار، هنا اكسسوارات كيف ما شفتوا، السنيسلات، الخويتمات. هنا هاد اللعيبات هادو اللي كيجيو هكا في التليفون كديرهم في السوارد، كاين بزاف الحويجات زوينين هنايا. يعني بحال هادشي هذا عامل بحال المعرض، يعني كل واحد وكيعرف بهداك الشيء اللي كيعرف هو وداك الشيء اللي كيبيع هو، يعني كيحطو كيجيبو في البلاصة هذه باش كل واحد كيعرف به. كاين اللي كيجيب حتى الفرماج هذا معروف بانه يجيب الفرماج. هنا كاين كل واحد وشنو كيجيب، كاين العسل، هنايا العسل الاكثرية العسل ديال الليمون، العسل ديال الهندية، العسل ديال كل واحد وشنو كيجيب. كنقول هنا الانواع ديال العسل. هنايا كاين هذاك بحال الند كيديروا داك الروايح في الدار هكا، كيجيو فنين تما كيف ما شفتوا. هادشي هذا التقاليد اللي خاصة بهم هما كيف ما كتشوفوا معايا. هنايا كيبيع هذا ما شاء الله داك السيكان ديال الجلد كيف ما كتشوفوا، هذا مختص بالسيكان ديال الجلد، بزعطان السيكان هذاك اللي كيرشو هكا من الصاد. هنا هادو الاكسسوارات دايرين حتى الثمن ديالهم، كاين 9 اورو كل حاجة والثمن ديالها. هنا الشيره كيف ما شفتوا، سنيسلات، حويلقات، خواتم، بزاف ديال بزاف ديال الحوايج هنايا كيف ما كتشوفوا. كنشارك معكم البلاصة داير بحال المعرض ما شاء الله، هنايا داير بحال المعرض هادشي هذا. هنايا كان واحد السهرة كيف ما شفتوا، هنا كانت واحد السهرة هنا كانت واحد السهرة كيف ما شفتوا، كانت كيغنوا فيها، كيديروا فيها الموسيقى والناس جالسة كتفرج مع وليداتها. هاد البنيته هنايا عجبتهم هاد الموسيقى، طلعت انها تغني معاهم. هنايا هاد اللعيبات اللي كيلعبوا بهم الدراري الصغار، هنايا السكان. هنايا الحباب ديالي بعد ما جبت لكم الجولة لقيتوني صافي، خرجت من البلاصة ديال المعرض. وهنايا واحد الجو كان ما شاء الله. ملي كيكون المعرض ضروري البوليس كيف ما كتشوفوا الطوموبيلات البوليس، ضروري البوليس كيكون مراقب ضروري باش ما كينوض لا صداع لا حتى شي حاجة. خاص فين ما مشي ضروري في اي بلاصة في اي مدينة واي دولة ملي كيكون شي معرض ولا شي سهره ولا شي احتفال ولا شي حاجة كتلقاي ضروري البوليس حتى هو كاينه باش انه كيحمي هذاك المعرض، كيحمي الناس، كيحمي بزاف ديال الحوايج، ما كينوضش شي صداع، ما كينوضش شي هكا الواحد انه يداوز مع بعضياتو، ما كينوضش شي المشاكل. ايوا هادشي اللي كاين الحباب ديالي واللي يخطيكم. وهنايا شاركت معكم واحد البطاطا لقيتهم ناعسين هنايا كيجيو كيطلعوا من الماء وكيطلعوا كيرتاحوا كينعسوا. ايوا هادشي اللي كاينه، وشكرا لكم بزاف. هنايا لقيت واحد الناس هنايا كاين اللي عنده الهواية انه يجي البلاصة ديال الصيد انه يصيد، واخا هنايا كيجيو انهم كيصيدوا ما كياكلوش الحوت، كاين الحوت ولكن ما كياكلوهش، فقط كيخليوه كهواية وصافي، كيصيدوه صافي، ما كيجبدوه كيولي عاوتاني رجعوه في الماء ديالو، ما كياكلوش ما كيدوهش معاهم. ايوا هادشي اللي كاين. كنتمنى الفيديوهات ديالي يعجبوكم وينالوا الاعجاب ديالكم، وخليوكم مع بثينة ام السراج. ما تنساوش انكم تدعموها وتوقفوا معاها ولا لا يخطيكم، وشكرا لكم بزاف. كنحاول في ان من قدر المستطاع ديالي انا ندير لكم فيديوهات زوينين وانكم تشوفوهم ويعجبوكم وتفرجوا مع العائلات ديالكم محترمين، ما فيهمش شي حاجة خايبة، يعني طبيعية على الطبيعة ديالهم وعلى قدر المستطاع. ايوا الله يخطيكم، وشكرا لكم بزاف. هانتوما معايا ودعموني وقفوا معايا، نتمنى ربي يوقف معاكم، وتابعوا اختكم بثينة خطوة بخطوة ان شاء الله. وهنايا واحد المنظر شو ما شاء الله، هاد المنظر هذا ما شاء الله كيبدل هكا، كيبدل الجو من الداخل ما شاء الله كيف ما كتشوفوا، بدل واحد النفسية، واحد الطاقة، كيعطيك واحد الطاقة ايجابية. ايوا الحباب ديالي، واش كاين شي محبين ديال الخضوره ديال الطبيعة؟ شكون اللي عزيز عليه هاد الاجواء هادي؟ غزاله هنايا واحد الاجواء فنه ديال الطبيعة، كنت صورها معكم كنبدل. كاين اللي كيعجبو هاد الفيديوهات هكا خاصة بالطبيعة وبهاد الاجواء، وقلت نشاركها معكم كيف ما كتشوفوا معايا. الخضوره ما شاء الله، والجو فن هكا ديال الخريج ديال الوليدات. كما كتشوفوا واحد الديور هنايا، الديور فنين ما شاء الله، هكاك كانوا زوينين هنايا في هاد البلاصة هادي. كيف ما قلت لكم الحباب ديالي هنا ما شاء الله واحد الطبيعة كاين اللي بزاف عزازين عليهم هكا الطبيعة، الجو ديال الخضوره، كاين اللي كيرتاح هكا لهاد الطبيعة الخضوره ما شاء الله، كاين اللي كيعجبو الجو ديال الشتاء، كاين ما شاء الله اللي كيعجبو الجو ديال هكا الحرارة ما شاء الله. كل واحد والجو اللي كيرتاح فيه، والحمد لله اي حاجة من عند الله كلها زوينة، لو سواء شتاء ولا الشميشه ولا البرد، اي حاجة جات من عند الله الحمد لله عليها، الحمد لله. اي حاجة كتجي في وقتها الا هو فيها منفعه وفيها منفعه لينا وكتب كبيرة بزاف. هادشي اللي كاينه واللي خطيكم، وشكرا لكم بزاف. انا كنشارك معكم اليوميات ديالي. هنايا لقيتونا خرجنا كنوريكم هاد البطات هادو ما شاء الله، كان هكا ديك الخبز اللي كتكون هكا ما كنسيبوهاش، كنجمعوها وما كنديروهاش اعزكم الله في الباسوره، لا كنشبروها ونجمعوها ونديروها هنايا نعطيوها هاد البطات هادو ياكلوها يستافدوا منها. هادشي اللي كاين هنايا. لقيتو واحد المرا مسكينه جالسة هي والوليد ديالها كتوكل هاد البطات كيف ما كتشوفوا. هنايا كاينه الخبز كتعطيها لهم، كيعجبهم هكا الخبز هكا ياكلوها. هادشي اللي كاين الحباب ديالي. هنا كان واحد الغمام ما شاء الله، الجو ديال الشتا كان الجو مغمم بزاف، وكيف ما تشوفوا معايا هنايا الجو فن ما شاء الله، والبطات هنايا كياكلوا. وهنايا لقيتونا هكا ماشي نضربوا هكا دويره. ايوا اللي يخطيكم، واي بلاصة مشيت ليها غادي نشاركها معكم. ما تنساوش اللايك والاشتراك، جزاكم الله خيرا. كيف ما كتعرفوا اي بلاصة مشيت ليها كنشاركها معكم، سواء واخا غير دويره، واخا اي بلاصة مشيت نتقدى ولا اي حاجة، كنبغي اني نشارك معكم النهار ديالي. كيف ما كتعرفوا هذا الفيديو ان شاء الله غادي يجيكم فيديو متنوع مختلط، فيه الاستفادة وفيه المتعة، ان الانسان يشوف بعويناته ويستافد من شحال من حاجة. وهادشي اللي كاين، حنا كنستافدوا من بعضياتنا في هاد الفيديوهات. كندير هاد اليوتيوب الا بالاستفاده، يعني واحد كيستافد من واحد. كاينه شي حويجات انا ما كنعرفهاش، كنبغي اني ندخل اليوتيوب ونكتبها وطلع لي نستافد منها. كذلك وحدين اخرين عاوتاني الناس كيبغيو شي حاجة ما عرفناهاش، كيبغي انهم يكتبوها في اليوتيوب وطلع لهم بانهم يستافدوا منها. شحال من حاجة انايا استفدت منها في اليوتيوب الصراحة. وهادشي اللي كاينه اليوتيوب الحمد لله فيه الاستفادة، وفيه هكا بزاف الاستفادة، وفيه بزاف الحويجات زوينين. اي والله يسهل على الجميع الحباب ديالي. هادشي اللي كاينه. هادشي اللي لقيتونا شادين طريق ان شاء الله، وغادي نمشيو لواحد البلاصة وخليكم معنا. واللي يخطيكم. وشكرا لكم بزاف، كنتمنى فيديوهات ديالي ما تمنوش منهم، وان شاء الله يعجبوكم وينالوا الاعجاب ديالكم. سمحوا لي على الصوتية تلقاو شوية مبحبح على حسب ختكم مروحة، كتعرفوا الجو هذا ملي كيتبدل الجو صافي، الجو كيتبدل يعني كنتبدل سبحان الله، حتى اللهجة ديالنا وداكشي كتبدل، ماشي اللهجة ولكن الصوت، يعني الواحد كيبقى يتبدل حتى في الصوت ديالو. ايوا الله يحفظنا ويحفظ وليداتكم ويحفظ وليداتنا ويحفظ جميع المسلمين يا ربي الحبيب. خليكم معنا وما تنساوش انكم تدعمونا باللايك والاشتراك، جزاكم الله خيرا. هادشي اللي كاينه وهذا الفيديو غيكون طويل ان شاء الله. بغيت غير نشاركو معاكم ونوريكم اي بلاصة مشيت ليها نشاركها معاكم، سواء غير جولة خفيفة ولا جولة كبيرة. هادشي اللي كاينه واللي يخطيكم. ما تنساوش انكم تبقاو تدخلوا عندي للقناة وديروا لي هكا الكومونتيرات. بزاف كيدخلوا عندي للقناة وما كيديروليش كومونتيرات، ما كيشجعوني. كنشوف الناس متبعني ولكن ما كتشجعنيش بال commentaire وبال like والاشتراك، يعني الواحد ما يخسر حتى شي حاجة. كتفرج كتبرك على هذاك البصمة، كتبرك على هذاك الجرس، يعني باش كيطلع لكم الفيديوهات ديالي فضلا وليس امرا. الا كان كيعجبكم المحتوى ديالي وتشجعوني وتوقفوا معايا في هذه القناة. هادشي اللي كاينه واللي يخطيكم، وشكرا لكم بزاف. وهانتوما معايا في اي بلاصة مشيت ليها نتوما معايا واللي يخطيكم. كيف ما كتعرفوا دابا كندير معكم هذا الفيديو جا مع الدخول المدرسة، كيف وليداتكم غاديين مع المدرسة. كاين اللي دخلوا وليداتو ال guardería اول مرة، كاين اللي اول عام يدخلوا المدرسة، كاين اللي ولفوا لكم وما ولفوا لكم شي. شاركوا معنا اليوميات ديالكم بحال هكا اللي كيتفرجوا معنا، كتبوا لنا في commentaire، قولوا لنا كيفاش وليداتكم اللي في ال guardería كيفاش يقضيو النهار ديالهم، واش بكاو لكم ما بكاو لكم شي، ولفوا ما ولفوش. الصراحة ديك الوليدات الاولين اللي كيكونوا يلا دخلوا ال guardería الصراحة كتجيهم الامر صعيب بزاف، باش انا يكونوا هكا واحد الفترة الصباح هكا بعيدين على الام ديالهم، كتجيهم صعيبة لاول مرة. ايوا الحمد لله ضروري هكا من الوليدات انهم باش يتعودوا ان شاء الله، باش ما يدخلوا المدرسة ان شاء الله يكونوا مولفين هكا. وهادشي اللي كاينه، والله يعاوننا عليهم ويعاونكم ان شاء الله على وليداتكم. وهادشي اللي كاينه واللي يخطيكم. وكنشكركم بزاف على اي واحد شاف الفيديوهات ديالي من الاول حتى الاخر، كنشكروه بزاف. وهانتوما معايا الحباب ديالي اللي يخطيكم. لقيتونا حنايا دابا ماشي البلاغير بعد ما سالينا شغلنا، مشينا هكا البلاغير. وهانتوما معايا اللي يخطيكم، وشكرا لكم بزاف. ان شاء الله اليوم واحد النهار زوين وجو زوين، اللهم ديمها الله ديمها نعمة وحفظها من الزوال يا الله. اي حاجة سواء شميشة سواء شتاء سواء اكل سواء اي حاجة كتسمى نعمة من عند الله، والحمد لله على كل حال. على اي حاجة عطانا الله الحمد لله الله ونشكره. ايوا شجعوا اختكم بوتينا واللي خطيكم، وشكرا لكم بزاف. بغيت نهضر اخوتي على واحد السيدة دخلت عندي على واحد الفيديو كنت حطيته قديم هذا شوية ديال واحد العين، قالت لك ما قولي لنا هاد العين فين جات. كنظن باني ذكرت العين فين جات، قلت لكم باللي انها كتواجد هذيك العين في كاماراسا. تدخلوا تلقاو فيديو ديال العين الصالح للشرب، فيديو زوين حطيته ديال العين ديال الماء اللي صالح للشرب. يعني كنجيبوا الماء من تما زوين هكا، زوين بزاف، كي هكا صحي. يعني الصراحة يعني اللي ما كياكلش هكا مزيان هذاك الشيء كيفتح الشهية، كيخليك خفيفة، يعني احسن من بعدا. عجبني بزاف هذاك على العين. كاينه بزاف ديال العين هكا ملي كتجي الناس كيجيبوا الماء، ولكن هذاك العين اللي في كاماراسا قلتها كنظن باني الفيديو دابا وليت نعاودها لها باللي هذاك العين اختي كيتواجد في كاماراسا. اللي ساكن في ليريدا غادي يعرف كاماراسا فين كاينه. هادشي اللي كاينه ولا اللي خطيكم. وشكرا اي وحده كتبت لي commentaire كنشكرها بزاف. يعني تسول ماشي حتى شي مشكل، اي حاجة ما عرفتوهاش يسولوا عليها، يعني نجاوب بكل روح رياضية. هادشي اللي كاين الحباب ديالي، وشكرا لكم ولا اللي خطيكم، وانتم معايا تابعوا الفيديو ديالي من الاول حتى الاخر. ما تنساوش انكم تدعموني بال like والاشتراك، وتلقاو ان شاء الله في ميزانات حسناتكم. وانتم معايا تابعوا الفيديو من الاول حتى الاخر ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا معايا الحباب ديالي في هذا الفيديو، كنا عملنا العشية انا والصحابات ديالي، كنا خرجنا هكا العشية، خرجنا الوليدات يبدلوا الجو، يبدلوا الروتين ديال الدار، وشاركتها معكم الحباب ديالي. هنايا كان واحد الجو زوين، قلت نشارك معكم هذا الجو هذا كيف عامل ما شاء الله فن. هنا كنا درنا الحرشه كل واحد وما شاء الله شنو جاب من الدار ديالو. جبنا القهوة، الزيت، وانا كيف ما كتشوفوا معايا شاركت معكم كل واحد شنو جاب من الدار ديالو. هكا كنجيبو هكا كل واحد كيجيب حاجة من الدار ديالو، وكنخرجوا الوليدات وكنخرجوهم نلعبوا، وكنديروا العشية هنايا والوليدات كيلعبوا قبالتنا. انا كيف ما كتشوفوا واحد البريريد هنايا، القهوة كيف ما شفتوا، الزبدة بلديه، كاينه الحرشه، كاينه البيض مسلوق، كاينه مادلينات، كاينه بيضات، كاين الملاوي. الحمد لله، اللهم ديما نعمه وحفظنا من الزوال. هادشي اللي كاين هنايا كنمشكل الجو ما شاء الله، والجو هكا هنايا. كان بعد ما كلينا وداكشي هنا كان واحد المعرض كيف ما كتشوفوا، كان واحد المعرض هذا وشاركوا معاكم اللي خطيكم. كان واحد الجو فن ما شاء الله، الوليدات كيلعبوا، كل واحد داير هكا داكشي اللي معروفة به الولاد ديالو. كاين السنغال، المغرب، اسبانيا، كل واحد وكيدير. هنا خديت لكم واحد اللقطة. هكا من الفوق، وكان واحد الجو زوين، وقلت نشارك معكم حتى هاد اللقطة هادي. هنايا كيف ما كتعرفوا هذه ديال التشورو، هنايا كيبيعوا التشورو، كيبيع هكا الحلوى للدراري. وهنا كيديروا واحد التوتيسه، كاين التشورو ديال الشوكولاتة، كاين التشورو ديال يعني غير عادي، كل واحد وكيفاش كيبغي ياخذ. الله يخطيكم وشكرا لكم بزاف. وانا كيف ما كشاركت معكم الحباب ديالي، كانت واحد الميريندا هكا كيف كتشوفوا ما شاء الله، كان كيكة ديال الشوكولاتي، كان بغرير، كان بريد اتاي، كان كيكة ديال الليمون، كان هادي شنو هادي؟ حويجات زوين بزاف. هذا كيكة مزوقنا هكا بيمو. هنا كاينه كرينتي، شكون عزيز عليه كرينتي. هنا كاينه كيكة ديال الشوكولاتي، هنا كاينه البريد ديال الاتاي، هنا كاينه الكيوي، السريسه عفوا، كان هنا البغرير، كان هنايا الزريع، كان هكا الملحة والحار اللي بغا يديرو هكا فوق الكرينتي، كان الشفنج اللهم بارك. وجبنا الزريعه هكا وجبنا هكا باش ندوزو العشية ديالنا انا وصحاباتي. ايوا هادشي اللي كاينه. وانا اللي خطيكم كنبغيو هكا مرة على العشية نخرجوا الوليدات، نخرجوا يبدلوا الجو، ونشاركوا معكم حتى نتوما الروتين ديالنا والاخر ديالنا. هنا واحد الكويز اتاي كنهديه لكم، واحد ما شاء الله واحد الكويز اتاي بالرزه كيف ما كتشوفوا. اللهم بارك وزيد في ذلك. هنا واحد الاخر بالنعناع كيف ما كتشوفوا ما شاء الله غزال بالنعناع بالكشكوشه كيف ما كتشوفوا معايا. وخيركم داركم، هاي كنشارك معكم كلشي راه خير في دارو، كلشي عنده، غير كنشارك معكم اليوميات ديالي والنهار ديالي في كنمشي وفي كنجي. هادشي اللي كاينه، و كنتمنى انكم تقبلوا عليا وتدعموني، والله يخطيكم وشكرا لكم بزاف. هانتوما معايا تبعوا الفيديوهات ديالي كاملين، جزاكم الله خيرا، ما تملوش منهم. شوف ما شاء الله واحد الجو فين ما شاء الله هكا ديال الخريج هكا ديال الدراري. والله يخطيكم وشكرا لكم بزاف. صافي هنايا بعد ما كلينا ودوزنا العشية ديالنا وخرجنا الدراري يلعبوا. هنايا بعد ما سالينا لقيتونا غادي نديو الدراري هكا لل parc يلعبوا شوية ان شاء الله باش نمشيو للدار ان شاء الله بحالنا. هنا كان واحد البطاط هادو كيتساراو، غادي نشدو لكم شوية تشوفوا. لا ما كنا والو، لا ماشيين هما تابعينا مساكن. سيراج زبالة ما شاء الله، واحد الجو ما شاء الله فن. ايوا نتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله الحباب ديالي.